السلام عليكم. وعليكم السلام. مراقبة التذاكر اخويا. ايش من الخبر؟ نخلص هادشي يا ريت. لا. ما عنديش أخويا، الورقة. الورقة ديالك. ما عنديش ورقة اخي. لا، خصك التذكرة اخويا باش وما عرفتش اخي، انا لقيت ترامواي واقف طلعت اخي. سيدي. نعم. الترامواي خصك التذكرة تاخذها في المحطة عاد طلع الترامواي، حيت هنا القانون الا ما كانش عندك الورقة خصك تخلص مخالفة ديال 50 درهم. الله يحفظك، ثاني شي مخالفة 50 درهم؟ هذا هو القانون اسيدي. شنو القانون دابا؟ حنا جينا من الجبل، 50 درهم طلع لي من هنا لطنجه، انايا نخلص. انا عاقل بحال تيكون 207. شريف. نعم. ترى الترامواي، واش عارف الترامواي شنو هو؟ انا اللي عارف، انا عارف 207 كنطلع فيها من السوق للدار، ملي كنزل كيوقف عليا مول الشي كنخلصو. سيدي ما تقول لي 207 ولا. هذا الترامواي خصك تخلص التذكرة ديالك، الا ما عندكش التذكرة كتخلص مخالفة 50 درهم. غتعطيني التعريف ديالك. هذا هو القانون، هذا القانون الداخلي ديال الترامواي يا سيدي. غتخلص اسيدي ولا لا؟ انا ما بخلص لك شي 50 خلص درهم. أخويا، خلص تحمل مخالفة المسؤولية. 50 درهم، لا ماشي مخالفة 50 درهم، الله يهديك. تحمل المسؤولية. وديني ال fourrière، عيط ال dépannage ديني ال fourrière، عيط ال dépannage ديني ال fourrière. الله يخليك، عيط لي 19. قال لك 50 درهم مخالفه. حنا المخالفة ديما لقيتني انا ماشي انا في حاله قدا وحماره ولا. الشريف. نعم. احترام الحدود ديالك، راه انت راه ما كتجاوز الحدود ديالك. حنا كنوضح لك القانون اللي كاين في الترامواي، راه خصك تخلص المخالفة ديالك. شنو لقيتني؟ واش لقيتيني حارق الضوء حماره ولا؟ واش هاد الضوء هذا بيحسبوا عليا ولا؟ مزيان تبارك الله. والله ما تموري بالله، انا جيت من الجبل مطفر ولا. الشريف، شي هما شنو يجيب لي؟ ديالك، راه الكاميرا كتصور، راه كلشي كيتصور اسيدي هنايا، راه تحمل المسؤولية على الاقوال اللي كتقول. ويبان لي عندكم شغل كله كاميرا. قول لي الكاميرات اللي لقاوهم ما يتسمى باش يحضيو على الفلاحة الصغيرة ولا ها؟ تحمل مسؤوليتك اسيدي. المسؤولية سيدي، الله يرحم لك الوالدين، انا ما عارفش، انا باقي عاد من الجبل ولا بنركب في 207. انا كنركب في 207، ملي كنوصل للدوار كنخلص له الشيفور، كنخلص له 10 دراهم، ويكون عندي السخره ويكون عندي الخضرة ويكون عندي المعاز والحواله كنهزوهم ديالكم. حنا مطفرين ولا مش هذا اللي قال البلدية وزينك؟ حنا جينا من الجبل مطفرين. هذا انا غادي نبدل ديك البلاصة، انا يبقى ديك البلاصة يبقى يوقف عليا، انا يبقى يحمقني الراس ديالي هنايا. انا والله من ما خارج، انا غنريح هنايا. مزيان تبارك الله، ترى ما يقدرش الرواية. شوف شحال طويل، شوف شحال البشر كيهز، ويهز برشيفه ويهز الحومه الحداد ويهز العوامه والحومه فاطمة وخندق الورد كاملين كيهزن مشيه واحدة. ها قال لك لا، انا باش نخلص له مخالفة، يا ما شبعتيش من هاد الفلوس كاملين، باقي خصك على المخالفة 5000 فلاح صغير، والفلاح الصغير ما يخلص لك شي مخالفة خير.